السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي نديرو الفيديو اللي فيه البارتي الثالثة من لاباليو كليماتولوجي، واللي غندويو فيها على لي غايونمون سولير او لا على الأشعة الشمسية، وغادي نشوفو لوريجين دو غايونمون سولير او لا الاصل ديال الاشعه الشمسيه. منين كيجيونا الاشعه ديال الشمس، زعما منين كيجيو؟ Le Soleil est un réacteur nucléaire qui fonctionne depuis 5 milliards d'années. À son centre, des réactions nucléaires de fusion ont lieu au cours desquelles la fusion de hydrogène en hélium libère de l'énergie. قالنا باللي الشمس هي واحد المفاعل نووي بقى خدام هادي 5 المليار سنة. وفي وكتحدث تفاعلات الاندماج النووي في المركز ديالها، بحيث كيتطلق لنا اندماج ديال الهيليوم ديال الهيدروجين في اندماج ديال الهيليوم مع الهيدروجين كينتج لنا واحد الطاقه. وعندنا واحد الرياكسيون هنايا، قالنا باللي عندنا باللي الهيدروجين جوج ديال الهيدروجين جوج والهيدروجين 3 كيعطينا الهيليوم مع واحد النوترون زائد لينيرجي. اذا هذه هي زعما العلاقه ولا التفاعل اللي كيعطينا الطاقه. قلنا جوج ذرات ديال الهيدروجين رقم جوج والهيدروجين رقم 3 كيعطينا الهيليوم زائد واحد النوترون زائد الطاقه. نشوفوا ainsi la température au centre du soleil s'élève à 15 millions de degrés alors qu'à la surface elle voisine de 5500 degrés Celsius، يعني كتساوي 5773 كلفن. عندنا قالوا لك باللي درجة الحرارة في المركز ديال الشمس كترتفع حتى ل 15 مليون درجة، بينما في السطح ديالها في السيرفاس كتوصل ما يجاور 5500 درجة او ما يعادل 5773 كلفن. يعني الا حولناها للكلفن، الا كتحول للكلفن كدير 5500 زائد 273 باش تحولها للكلفن. ان كور Un corps qui s'échauffe libéré de l'énergie sous forme de ondes électromagnétiques. قالك واحد الجسم اللي كيسخن لينا كيحر لينا واحد الطاقة على شكل موجات الكترومغناطيسية. هاد الوثيقة هادي كتبين لينا سبيكتر الكترومغناطيسي ولا الطيف ديال الالكترومغناطيس. عندنا هنايا لي زولترافيولي، هنايا دي فيزيبل، وهنايا لانفراروج. الالترافيولي هي الاشعه فوق البنفسجيه واللي كتكون انفيزيبل، يعني ما يمكنش لنا نشوفوها بالعين المجرده. والانفراروج الاشعه تحت الحمراء حتى هي كذلك كتكون في الانفيزيبل، يعني الحاجه اللي ما كتبانش لينا. وهنايا اللي في الفيزيبل كاين جميع الالوان اللي زعما اللي كنشوفوهم بيض كحل خضر احمر، المهم الوان الطيف اللي كتسمعوا بهم. وصافي هادو لي غايون الاشعه. كاين عندنا لي غايون ايغريك، لي غايون اكس، لي زوند راديو، الالترافيولي. المهم هذا الشكل كيبين لينا بحال داكشي ديال الوان الطيف. نكملوا لك d'après la loi du déplacement de Wien, la longueur d'onde à laquelle un corps noir émet le plus d'énergie est inversement proportionnelle à sa température. Cette loi s'écrit sous la forme المهم غنعرفوا كيفاش كتكتب. قالك كيتناسب قالك حسب بعدا القانون ديال الازاحه ديال وين كيتناسب لينا طول الموجه اللي كيصدر عنده الجسم الاسود اكبر قدر من الطاقه عكسيا مع درجه الحراره. وهاد اللوا كاين لنا على الشكل، على واحد الشكل هي هاد العلاقه لامدا ماكس كتساوي ك سور تي، ou T est la température en Kelvin et K est égal à constante تتساوي 2898 ميكرومتر فوا كلفن. قالك تي هي درجة الحرارة وبالكلفن، يعني درجة الحرارة كتحسب لينا بالوحدة ديال الكلفن، والكلفن كيعطيوها لينا يعني كتكون كونستانت وكتساوي 2898 ميكرومتر فوا كلفن. نكملو. هاد المبيان هذا كيبين لنا يعني العلاقه ما بين درجه الحراره ديال واحد الجسم وما بين طول الموجه ديالو.
قالك بوغ لا température de la surface de soleil، يعني فاش قلنا كتساوي 5773 كلفن، غادي نطبقوا عليه ديك العلاقه ديال لا لوا دو ديبلاسمون دوين، يعني قانون الازاحه. عندنا قلنا لامدا ماكس شحال كتساوي ك فوا ك سور تي، يعني ك مقسومه على تي، يعني عندنا تي شحال كتساوي، تي قلنا هي 2898 2898 دوغري سيلسيوس، اللي قلنا كتساوي 8000 شحال كتساوي 5775. يعني غادي نطبقوا العلاقه قلنا يعني اذا قلنا باش نعاود باش ما نخلقكمش ان ك قلنا لامدا ماكس يعني طول الموجه كتساوي ك على تي. عندنا كتساوي 2898 قلنا كونستونت، يعني كتبقى ديما كيعطيوها لكم ما كتغيرش، كتبقى كونستونت. ودرجه الحراره في السيرفاس قلنا هي 5773 كلفن. صافي كنديروا 2898 مقسومه على 5773 وعطاتنا 0.502 ميكرومتر، اللي غنحولوها لنانومتر اللي هي كتساوي 502. الا كنحولو من نانومتر من ميكرومتر لنانومتر كنضربو في 10 أس ناقص 9 باش نحولوها. Donc à cette température le soleil émet de l'énergie sous forme des ondes électromagnétiques dont l'ultraviolet 380 نانومتر، le visible 380 à 780 nanomètres et l'infrarouge proche du visible 780 à 2500 nanomètres. Une partie de ces rayons qui se déplacent à une vitesse d'environ 300,000 km/h se dirigent vers la Terre. قالك إذن درجة الحرارة ديال زعما في هاد درجة الحرارة هذه اللي حسبناها، الشمس كتبعث لنا واحد الطاقة على شكل موجات الكترومغناطيسية بحالاش هاد لي زوند هادو. كاين عندنا لي زوند الترافيولي، يعني الالترافيولي يعني فوق البنفسجية اللي كتراوح ما بين من 100 حتى 380 نانومتر. لو فيزيبل اللي فيه دوك الالوان، يعني الاحمر الابيض الاخضر وداكشي كامل، دوك الالوان اللي كيبانوا لينا بالعين اللي كتراوح من 380 حتى ل 780 نانومتر. عندنا الانفراروج اللي حتى هو انفيزيبل، اللي هو الاشعه فوق الحمراء فوق الاشعه تحت الحمراء عفوا، قريبه لينا الفيزيبل، يعني كتكون بروش الفيزيبل، كتراوح ما بين 780 حتى 2500 نانومتر. وقالك واحد الجزء من من هاد الاشعه هادو كيديبلاصيونا اللي كيتحرك لنا ولا كيتحرك لنا بواحد السرعه حوالي 300 الف كيلومتر الساعه، وكيرجع لينا وكيديريج لينا فيغ لا تير، يعني كيمشي نحو الارض. هاد الوثيقه هذه هي واحد الوثيقه ديال الطيف ديال دوك الاشعه الشمسيه، ديك اللي بالصفر ماشي، هذه اللي بالصفر هي دوك الكميه ديال الطاقه اللي حيدها لنا لاتموسفير. يعني لاتموسفير فاش كيوصلوا الاشعه واحد الجزء فقط هو اللي اللي كيخترق لنا لاتموسفير، واحد الجزء اخر كيعكسوا داك لاتموسفير وما كيخليش يدخل لا سيرفاس ديال الارض. وهادو اللي بالصفر هنايا هاد الشيء اللي كيبان لكم صفر كامل هنا هما دوك الاشعه اللي ما خلاهاش لاتموسفير انها تدخل لا سيرفاس ديال لا تير، يعني عكسها وحبسها ما خلاش انها تخترق زعما الاتموسفير. واللي بالاحمر هما دوك الاشعه اللي دخلوا لنا، هما دوك الاشعه اللي دخلوا لنا زعما اللي اخترقوا لنا داك الغلاف الجوي ووصلوا لنا لا سيرفاس ديال لا تير، يعني تم اختراق الغلاف الجوي ووصلوا لنا لا تير، هما اللي بالاحمر. وكاينين عندنا عاوتاني هاد لي زابسوربسيون هما سومبلي ابسوربي بار دي غاز اتموسفير، يعني كيمتصوهم دوك لي غاز اللي كاينين في الاتموسفير، حيت الاتموسفير فيه بزاف ديال لي غاز، ومن بينهم نيت H2O CO2 اي O3. ونكملوا.
نمشيو دابا l'évolution de l'énergie solaire du soleil jusqu'à la surface de la terre. يعني التطور ديال ديك الأشعة الطاقة الشمسية ديال الشمس حتى زعما لسطح الأرض، يعني حتى كتوصل لينا للأرض. قالك avant de parvenir jusqu'au sol une partie de l'énergie solaire est éliminée par l'atmosphère. كما قلت لكم نيت في هذه الوثيقة، قالك قبل ما توصل لينا دوك قبل ما توصل لينا دوك زعما دوك الأشعة الشمسية للأرض، واحد الجزء من الطاقة الشمسية كيتإليمينا ولا كيتم إبعاده عن طريق ولا من طرف الغلاف الجوي. dans la stratosphère عفوا dans la stratosphère par l'absorption d'une partie des rayonnements ultraviolets par la couche d'ozone, dans la troposphère par l'absorption d'une partie par vapeur d'eau, de gaz carbonique et l'ozone de l'atmosphère, la réflexion d'une autre et la diffusion d'une troisième partie, si ce rayonnement diffuse appartenant notamment à la frange bleue du spectre visible qui est responsable de la couleur bleue du ciel clair. شنو قالوا لينا هنايا؟ قالوا لينا عن طريق في طبقة ديال التروبوسفير، عن طريق امتصاص واحد الجزء من بخار الماء، عفوا نقص واحد السطر بعدا dans la stratosphère par l'absorption d'une partie du rayonnement ultraviolet. بعدا هي الاولى قالك في الطبقه ديال الستراتوسفير، بعدا هي الاولى قالك امتصاص ديال واحد الجزء من الاشعه فوق البنفسجيه عن طريق واحد الطبقه ديال لوزون. عاد الثانيه قالك في طبقه الستراتوسفير تروبوسفير عفوا عرفت ماني تالفه تروبوسفير عن طريق امتصاص جزء من بخار الماء وثاني اكسيد الكربون والازوت من الغلاف الجوي، وانعكاس واحد الجزء اخر وانتشار جزء ثالث. وهذا الاشعاع المنتشر اللي كينتمي لنا بشكل خاص الحافه الزرقاء للطيف المرئي هو المسؤول عن اللون الازرق للسماء الصافيه. نكملو. une partie seulement de cette énergie arrive à la surface de la Terre. C'est ce qu'on appelle radiation globale et qui est constituée du rayonnement qui arrive au sol sans intervention de l'atmosphère. Radiation et directe est une partie de lumière diffuse. Radiation globale est égale à radiation directe plus une partie de lumière diffuse. كاينه واحد الجزء فقط ديال هاد الطاقه هذه اللي كتوصل لينا لا سيرفاس ديال سطح الارض زعما اللي كنسميوها غادياسيون جلوبال اولا الاشعاع العالمي، اللي كتكون من اشعه اللي كتوصل لينا للارض بدون تدخل من الغلاف الجوي، يعني ما كيحبسهاش الغلاف الجوي، كتخترق لنا هذاك الغلاف الجوي. وهي كتسمى الغادياسيون ديريكت، وهي واحد الجزء من الاشعه المنتشره من الطاقه ولا الضوء المنتشر. وعندنا واحد العلاقه اللي هي الغادياسيون جلوبال اولا الاشعاع العالمي كتساوي الغادياسيون ديريكت ولا الاشعاع المباشر زائد واحد الجزء من une partie de lumière diffuse زائد واحد الجزء من الضوء المنتشر اولا من الطاقه المنتشره. وهاد الوثيقه هذه اللي كتبين لنا ليفولوسيون دو لينيرجي سولير دون لاتموسفير، يعني التطور ديال الطاقه الشمسيه في الغلاف الجوي. عندنا هنا مثلا الاشعه الشمسيه باش يبان لكم هنا الاشعه الشمسيه فاش كتجي لينا راه واحد الجزء فقط هو اللي كيخترق لنا الغلاف الجوي وكيوصل لينا حنايا، وهو اللي كنشوفوا دابا الشمس اللي كتبان لينا بالنهار. وواحد الجزء اخر ما كيخليش انه يخترق لنا الغلاف الجوي وكيرجعوا بحال قلتي كيوقع ليه الريفليكسيون ولا الانعكاس كيعكسو كيرجع فين جا. ها هو ليمير ريفليشي باغ لو سول، يعني داك الضوء اللي تم الانعكاس ديالو. وعندنا هنايا هذا ليمير ريفليشي باغ لاتموسفير، هذه هي الطاقه
دابا شوف باش نفهمو شوية بشوية. قلنا الطاقة كتجي، الضوء كيجينا من هنايا، هاد الطاقة واحد الجزء فقط هو اللي كيتم الامتصاص ديالو باغ لو سول، يعني من طرف الأرض. واحد الجزء آخر، هادي حيت هادي لا سيرفاس ديال لا تيغ، ما رضيتش نلعب، هادي لا سيرفاس ديال لا تيغ. وهنا فين كاين لاتموسفير، ها هما الطبقات اللي كاينين في لاتموسفير. واحد الجزء ملي كيوصل لينا، ملي كتقرب لينا لا سيرفاس ديال لا تيغ، واحد الجزء كينعكس. وهنايا عندنا داك الجزء الآخر اللي كيتم كلشي خربق هادشي، اللي كيتم الانعكاس ديالو عن طريق الاتموسفير. عندنا هاد اللي كيبان لكم هنايا، ها واحد وها واحد ندير شي لون آخر. إيه. المهم، بلاتي داكوغ. المهم عندنا هاد وعندنا هاد واحد آخر، واحد كبيرة واحد صغيرة. شنو هما لينيرجي ابسوربي، هما لينيرجي ابسوربي باغ لاتموسفير، يعني ديك الطاقة الممتصة من طرف الغلاف الجوي. وعندنا دي اللي ها هي، دي قال لك هي الأشعة المنتشرة، يعني ديك الطاقة المنتشرة. l'énergie dispersée du nuage et des particules ديال الاتموسفير. قلنا هادي هي اللي كيتم الانعكاس ديالها من طرف الوصول ولا الارض، وهادي اللي كيتم الانعكاس ديالها من طرف الغلاف الجوي. وهاد هما اللي كيتم الامتصاص ديالهم، كيمتصهم الغلاف الجوي. وهادو هما اللي كيدخلوا لينا وكيوصلوا لينا حنايا وكيضويو لينا، اولا المهم هي الشمس اللي كتوصل لنا حنايا. صافي، هادشي اللي كاين. هذا هو الغادياتاسيون ديريكت، هو باش الضوء. وهذا صافي. اذا هنا غنكون ساليت الحصه ديال اليوم ان شاء الله. موعدنا في حصه اخرى ان شاء الله، ولا في فيديو اخر باذن الله. زعما نشوفوا في اشنو غادي نديرو. غادي ندويو على لا ديستريبيسيون ديال لينيرجي سولير على سيرفاس ديال لا تير، وغادي نعرفوا دوك لي بارامتر ديالهم. شكرا لكم بزاف، وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. بالتوفيق لكم.